السلام عليكم، معكم انس. هذا الفيديو ما يتمونطا ما والو، كاول فيديو في يوتيوب. حنا le 24 ديسمبر كان جاتني الفكرة ديال نبدا يوتيوب نيشان. كنت جالس واحد الليلة قبل ما نرجع نستقر بوحدي، le 12 اكتوبر كنت حطيت story في ال personal account ديالي بانني نبدا يوتيوب قبل ما يبدا العام جديد، وقلت هذا هو النهار اللي خاصني نلوح فيه حيت ما بقى والو 2026. نتمنى 2026 تدخل عليكم بالصحة والسلامة وبالرزق، وكاع اللي في بالو شي حاجة يوصل لها. و2025 كانت غير واحد العام اللي دوزناه، يا اما دوزتيه في الخايب يا اما دوزتيه في الزوين. ان شاء الله ما يكون غير التيسير، داكشي اللي فات اللي جاي يكون احسن. كان خاصني نبدا يوتيوب ملي كانت في عمري 13 عام، بحكم الظروف والمدينة الصغيرة فين كبرت كنت كنخاف بزاف من انتقادات الناس وانا باقي صغير، ويقدروا يهضروا ومالين الدار كيخافوا. وكتكبر وكتعيش بوحدك وكتعرف بان الحياة غادا بزاف على المظاهر، وبزاف على خاصك دير انت شنو باغي وشنو كتبغي باش تعيش مزيان. داكشي علاش فكرت، انا اصلا ديما كنبغي نبان وديما باغي نبان معروف، وكنتبدل لي الفكر حيت بغيت ندير الفلوس، والحمد لله راه حنا كنخدموا شوية بشوية عليها باش هي تولي تخدم علينا من بعد. ما كناخدو رزق حتى واحد، وكنعيشو بداكشي اللي قسم الله، وكنعيشو بديالنا، وكندعي لاي واحد تيسير، واللي في قلبو شي حاجة راه يوصل لها. وديما كنوصيك تعيش بوحدك، واي حاجة بغيتي تبداها بداها في السر وبداها بوحدك باش توصل لها، وما تخافش من الهضرة ديال الناس، حيت الهضرة ديال الناس تتبعك، ولكن شكون اللي يسد لهم فمهم هي منين توصل. هذه ديال procédure de يوتيوب. غنبقى نتشيلي فيه الصراحه، ما نبارطاجي داكشي شنو كنخدم شنو كندير، غير الا كانت شي سفرية، ونحاول ال maximum possible نبقى نبوستي كل سيمانه فيديو في يوتيوب. حنا مامنين بال process وعارفين هاد les vidéos نرجع لهم من بعد ونفرح. علاش؟ حيت مصورو والبداية كتكون صعيبة. انا ما بقاش كتدهشرني الكاميرا. علاش؟ حيت وليت كنبوستي في واحد الانستغرام برانديه على واحد ال projet جاي من بعد، anas.mindset، تدخلوا تشوفوه. واللي ما كيعرفنيش، انا déjà واحد ال hustler منو ما كاين، واحد المغربي اللي كيضرب في كل شيء، ومفتخر بهذا الشيء حيت هادشي كنديرو حلال وهادشي كنديرو برزقي وكنضرب عليه تماره. انا نشرح لكم شنو هذا. انا قريت، تخرجت من la fac l'économie وساليت شحال هادي وما خدمتش بقرايتي، ومن ديما انا ما كنقدرش على ال salaire. علاش؟ حيت نهار بغيت نخدم عطاوني واحد ال salaire اللي vraiment عكزني، وكان فيا الخير، وشكرا لديك الشركة اللي بغات تعطيني داك ال salaire اللي هو 4500 درهم، وكون عطاوني 6000 درهم داك l'époque والله الا كنت نخدم. الحمد لله امنا شوية بشوية. اول خلصه ليا كانت 400 درهم مع واحد البنيته سميتها خديجة، كنت غير طلقت ads sponsorisés على ود ال coaching. اللي ما عارفينش، انا nutrition coach، قدرت نطيح 160 كيلو في مده قصيره، 60 كيلو في مده قصيره. كانت فيه 160 كيلو، دابا في les environs ديال 97. وكنخدم e-com في les niches، ثلاثة د les niches: les accessoires البنات، les accessoires الدراري، ونضادر في الصيف حيت niche كيسالي في البرد. وكنخدم digital products. هادشي شوية بشويه، ملي كتاخد source من هنا، source من هنا، كتلقى واحد ال income اللي محترم. اي حاجة زعما كنديرها عن حب، واخا كنضرب فيها تماره، وخصوصا ال coaching داير ارخص ثمن في المغرب، حيت كما كنقول لكم ماشي هو ال business اللي كيعيشني. والحمد لله عندي واحد الفئة ديال الناس اللي اغلبيتهم بنات، وشكرا لكم بزاف على الثقة ولا يحاشمني معاكم. وكل مرة كنبارطاجي شوية من داك les transformations. تدخلوا ال site web Lose Weight with بيلودي اللي غنخليه لكم وطلعوا على داكشي. انا عارف هاد الفيديو يشوفوه الناس اللي vraiment قراب، حيت هذا اول فيديو في يوتيوب، ماشي كلشي يدخل. وكما كنقول انا راه كنشوف كلشي، ومرة مرة كنتشيكي في انس mindset، حيت ولا طالع الحمد لله بواحد l'organique اللي مزيان، وكنشوف بان الناس القراب ما دايرين ليش abonner، والناس البرانيين هما اللي كيشجعوا. وهادشي راه c'est normal. علاش؟ حيت انت في واحد الطريق النجاح، ولكن من بعد ما توصل خلي لهم الفرصة باش يقولوا لك انت راه كنعرفوه وراه عشنا معاه وهذاك وهذاك، خلي لهم الفرصة. كان هذا هو الفيديو الاول في يوتيوب. نتمنى تبقاو ديما على خير. الله يدخل عليكم كما قلت لكم هاد 2026 بالصحة والسلامه. كان معكم خوكم انس، وما نعرف شنو كدير دبانه بالليل، منين خرجت ما نعرف. والله الله يسهل عليك اختي الدبانه، الله يعاونكم.